اجي نصاوب واحد الشكلاط ببطاطا الحلوه، شكلاط للدهن مغاير على الشكلاط اللي كنستعملوه دائما. غندوزو نشوفوا الطريقة ديالو. عندي هنايا بطاطا الحلوة اللي سلقتها. كاين جوج اللوان ديال البطاطا الحلوة، كاينه الحمراء وكاينه هاد البيضاء. انا سلقتهم بجوج، اللي عندكم غير نوع واحد غديروه. غنديروه في هاد الكاس اللي غنطحنوا فيه، وغندير التمر اللي منقي نحيد له العظم، وغنديروا الكاكاو، وغنديروا شوية ديال العسل. كيبقى على حسب الحلاوة، لان درنا التمر غنشوفوا على حسب الحلاوة. نضيف واحد شوية ديال الملح صافي، وغنطحنوا كلشي. نبداو نطحنوا صافي، طحناه شوية. دابا غنضيفوا زيت اركان. الا ما عندكم زيت اركان غديروا الزيت البلدية، ونعاودوا نطحنوا. بعد ما طحناه هانتوما كتشوفوا كي كيجي راه عاقد. الا بغيتو يكون جاري شوية غتزيدوا الزيت. انا راه زدت شوية زيت بلديه، يعني خلطت بين زيت اركان وزيت البلدية، غير على الجهد ديال زيت البلدية. اللي تيبغي زيت البلدية غيديرها بوحدها، يعني اللي عندكم موجود. صافي نديروه في شي قريعه، كيجي زوين وخاطر مغاير على الشكلاط اللي موالفين كنديرو، وبالصحه والراحة.